حدثينا عن هذا التحدي، تحدي السلامة الغذائية الذي تقيمه شركة برانكو. أول حاجة صباح الخير، وصباح الخير لكل الجزائريين اللي راهم يشاهدوا فينا. تحدي السلامة الغذائية احمي الغذاء هو تحدي سيف فود تشالنج. هو تحدي موجه لكل ما يخص لو غاسبياج اليمونتير اللي هو تبذير الغذاء. لاحظنا في الفترات الماضيه واهمها فتره شهر رمضان كثير من التبذير فيما يخص المواد الغذائيه مثلا كذلك الخبز. يعني لاحظنا هذه الانواع من التبذير، وكان عندنا احنا نوتر اكسيون فيغ لا سوسيتي دونك كتفعيل لعملنا للمجتمع تاعنا. حبينا ان احنا نقدموا هذا التحدي للتفكير في ايجاد حلول فيما يخص تبذير الغذاء. اهم المحاور اللي راهي نتطرق اليها هي اعاده تدوير المواد الغذائيه، الانتاج الغذائي، توفير المياه والطاقه في اداره الغذاء، وكذلك تعديل سلوكيات المواطنين. نعم. هذا التحدي هو موجه لأصحاب المشاريع اللي عندهم ممكن أفكار حابين يوجدوا حلول فيما يخص أحد هذه المحاور. احنا قمنا بهذا المشروع، بدينا فيه في شهر رمضان، وين قمنا بوضع اونيتود ناسيونال وذلك بالشراكه مع لي كلوب ساينتيفيك في مختلف مناطق الوطن. كان المشروع انه نوجدوا عائلات في مختلف الولايات، وهذو العائلات راح يقوموا بعمليه الاحصاء للمنتجات اللي راهم يقوموا باستهلاكها يوميا، وكذلك كميه النفايات اللي راهم التي تصدر عنهم كل يوم. هذه نتائج هذا ليتود راح نقوموا بالتعريف بها في بدايه التحدي. نعم. أمر إليك أنسة نور أبو بكر، وأنت رئيسة مشروع. كيف يتم التسجيل في هذا التحدي، تحدي تبذير الغذاء؟ Alors, pour التسجيل يدخلوا في nos réseaux sociaux تاع برانكو ingénierie consulting. Et donc يلقاو directement la publication avec un lien forme باش ينسكريفيو في الداخل ديريكتومون. من هم المعنيون بالتسجيل؟ Alors, في هذا لو تشالنج on vise بزاف les doctorants, les chercheurs, les personnes issues aussi de formation professionnelle, des étudiants aussi, tout porteurs de projets qui ont des projets autour de la sécurité alimentaire, du gaspillage alimentaire et tout. Donc, comme a dit Amira, on a proposé les thématiques, on a proposé 4 thématiques qui sont la coproduction d'aliments, le recyclage alimentaire, les modifications des méthodes de consommation pour les consommateurs et l'économie de l'énergie et de l'eau. Donc c'est autour de ces thématiques les des idées de projets pour lancer justement ou avancer sur l'idée et en créer une entreprise, ou carrément une idée de recherche ou autre. Voilà. هذا المشروع يتعلق بالمؤسسات الناشئة، أكيد فيه شركاء، لعل شركاء رسميين لهذا المشروع نود أن نتعرف عليهم. الأنسة أميرة. بالنسبة لشركائنا لهذا التحدي، نحن فخورون برعاية وزارة الصيد البحري والمنتجات الصيدية، وكذا وزارة المؤسسات الناشئة، الوزارة المنتدبة المسؤولة عن اقتصاد المعرفة والمؤسسات الناشئة. يعني هذا التشالنج اللي رانا نجهزوا له هو في إطار مشروع قائم مع وزارة الصيد البحري والمنتجات الصيدية، واللي كانت الانطلاقة تاعو في شهر ديسمبر الفارط، أين أقيمت الندوة الوطنية الافتراضية حول الابتكار في مجال الأمن الغذائي للحفاظ على السلاسل الغذائية. وفي إطار هذه الندوة قمنا ب وضع مشروع لإقامة تحديات التي سيكون لها هدف في دعم المقاولاتية وكذا الابتكار في الأوساط الجامعية وكذا الأوساط البحثية.
كذلك عن طريق نفس الندوة يوجد الوزارات الشريكة، يعني نحن كذلك لدينا رعاية لا كوميسيون انترمينيستيريال اللي أنشئت في هذه اللجنة المشتركة التي أنشئت في إطار الندوة الوطنية الافتراضية فيما يخص الأمن الغذائي، والتي تضم وزارة الصيد البحري والمنتجات الصيدية، وزارة المنتدبة المكلفة باقتصاد المعرفة والشركات الناشئة، وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، ووزارة التكوين والتعليم المهنيين، ووزارة الفلاحة. كل هذه الجهود يعني تصب في إطار إيجاد حلول فعالة وناجعة فيما يخص الأمن الغذائي. نعم. الآنسة نور، يعني المشروع هذا كان فكرة في ديسمبر، الآن فيه صار تحدي، كم عدد، هل فيه إقبال للمشاركة في هذا التحدي؟ كم عدد المؤسسات أو الأشخاص المشاركين؟ Alors, quand on a vu justement les inscriptions, il y a beaucoup de chercheurs et beaucoup de doctorants et beaucoup de projets de PFE, donc de projets de fin d'études, ils se sont inscrits. Donc, pour l'instant, je pense qu'on est à 80 inscriptions environ. أعتذر الآنسة نور، ولأن الأولوية للحدث نمر مباشرة إلى مشاهدينا إلى كلمة وزير التعليم العالي والبحث العلمي في اللقاء حول تطوير المعلومة في مجال البريد والمواصلات بوزارة التعليم العالي والبحث العلمي. نتابع. البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية في مرافقة حركة التكوين العالي والبحث العلمي وتعزيز المنشآت وشبكة الاتصالات الإلكترونية. السيدات والسادة، في هذا السياق يأتي هذا اللقاء لتنصيب رفقة زميلي وزير البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية بالنيابة فوج عمل مكون من إطارات من القطاعين، يتكفل في المقام الأول بمراجعة النصين الأساسيين لكل من المعهد الوطني للاتصالات وتكنولوجية الإعلام والاتصال والمعهد الوطني للبريد وتكنولوجية الإعلام والاتصال بكل من وهران والجزائر الواقعين تحت وصاية قطاع البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية والوصاية البيداغوجية لقطاع التعليم العالي والبحث العلمي، وتحيين هذين القانونين الأساسيين للمعهدين المذكورين ليتطابقا وأحكام المرسوم التنفيذي رقم 176/16 المؤرخ ب 14 جوان 2016 الذي يحدد القانون الأساسي النموذجي للمدرسة العليا. وفي المقام الثاني العمل على إطفاء التجانس وتعزيز التنسيق بين هذين المعهدين والذين يعتبران قطبا امتياز في هذا المجال، ومؤسسات التعليم العالي في طوري الليسانس والماستر التي تضمن حاليا 34 نقطة تكوين عالي لها علاقة بتكنولوجيات الاتصال السلكية واللاسلكية والخدمات البريدية. وفي المقام الثالث العمل على تحيين البرامج التكوينية وإدراج وحدات تعليمية جديدة تتعلق بأهم المستجدات الحالية والمستقبلية في ميدان تكنولوجيا الاتصال السلكية واللاسلكية ضمن مسارات التكوين، وتشجيع تبادل الشراكة والخبرات بين هذه المؤسسات والمرافقة في إدخال بعد البحث العلمي لهذه المؤسسات التكوينية من خلال إنشاء مخابر وفرق بحث علمية مختلطة أو مشتركة. سيدات والسادة، ستسخر وزارة التعليم العالي والبحث العلمي كل الكفاءات والخبرات المتوفرة في مجال التكوين والبحث لمرافقة قطاع البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية في سعيه لعصرنة وتقييم العروض الوطنية للتكوين العالي الممهن في مجال تكنولوجيات الاتصال السلكي واللاسلكي، وهذا لرفع مؤهلات وقدرات ما بين القطاعين، ستضمن تقديم تكوين متناسق ونوعي في مهن الاتصالات السلكية واللاسلكية، وهذا بالاعتماد على إمكانيات مؤسسات التكوين تحت وصاية وزارة التعليم العالي والبحث العلمي وتحت وصاية وزارة البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية من أجل ضمان إعداد جيد للعروض الوطنية في هذا المجال، ومن ثم إعداد كفاءات وطنية عالية التأهيل ورواد أعمال وجيل جديد من المقاولين القادرين على إنشاء مؤسسات مبنية على المبادرة والابتكار
وخلق الثروة والمساهمة في المجهود الوطني للتنمية المستدامة. السيدات والسادة، إنما ينتظره قطاع التعليم العالي والبحث العلمي من قطاع البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية هو فتح مجال للمتكونين بالمؤسسات التعليمية والتكوينية لإجراء التربصات الميدانية بالمؤسسات التابعة لقطاع البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية قصد تكوين ذي جودة وفتح المجال لتشغيلية خريجي مؤسسات التعليم العالي في تخصصات تكنولوجية الاتصال السلكية واللاسلكية. لا أريد أن أنهي كلمتي هذه دون أن أؤكد على استعداد قطاع التعليم العالي والبحث العلمي لتقديم إسهاماته ووضع قدراته وخبراته تحت تصرف قطاع البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية ومختلف قطاعات النشاط في إطار روابط دائمة ومنظمة وفعالة. كما أجدد مرة أخرى استعداد القطاع على التكفل بالاحتياجات المعبر عنها من طرف القطاعات والمؤسسات والهيئات في مجال الموارد البشرية عالية التأهيل وفائقة المهارة. أشكركم على كرم الإصغاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مشاهدينا، كانت هذه كلمة وزير التعليم العالي والبحث العلمي البروفيسور عبد الباقي بن زيان، وفي انطلاق اللقاء حول تطوير المعلومة في مجال البريد والمواصلات. نعود إلى البلاطو وتتمة فقرات برنامج الشروق مورنينغ. كنا نتحدث عن تحدي السلامة الغذائية. الآنسة نور، أنت رئيسة مشروع في برانكو، ماذا عن الشركة هذه برانكو؟ ما تخصصها؟ يعني في أي مجال تتخصص هذه الشركة؟ Donc Branco, l'entreprise Branco, c'est une entreprise de consulting et d'ingénierie fondée en 2014. Et c'est comme ça qu'on a créé aussi notre incubateur qui s'appelle Tech2Hub en 2020. Donc l'idée, c'est que notre fondateur, depuis 2014, il forme des jeunes, donc Karim Brouri, il forme des jeunes depuis 2014, et c'est de là où on a fait sortir l'idée à l'incubateur. On s'est dit, علاش ماشي احنا عندنا حضانة اعمال باش on fait l'accompagnement تاع les jeunes pour la création de leur entreprise. Donc احنا on fait des challenges généralement chaque année. Récemment on a fait un challenge qui s'appelle le Algeria Climate Change Challenge, A3C. C'est autour du changement climatique. Donc où on l'a organisé à Béchar. Donc on a 3 locaux. On a un bureau à Alger, à Sidi Blabès et à Béchar. Donc on l'a organisé à Béchar. Et cette année, donc, le deuxième, qui est la première édition, c'est le Safe Food Challenge, qui est le même principe que le A3C, mais autour de la sécurité alimentaire. نعم. ما هي الولايات؟ هل فيه تنقل إلى ولايات بعينها على شاكلة التحدي السابق؟ هو احنا généralement qui lançait les challenges, lançait les 48 wilayas. Lançait genre on vise tout le monde des 48 wilayas. Donc c'est pour, on a des gens de Adrar, on a des gens de Béchar, de Gherdaya, de Batna, donc les 4 coins d'Algérie. Et c'est un appel à tous. C'est un appel à tous. على أي أساس يتم اختيار ولاية دون غيرها لأن تكون محطة لهذا التحدي؟ في هذا الاطار احنا في الجيريا كلايمت تشينج تشالنج A3C، التحدي اللي كنا احتفلنا به في الاشهر الماضيه، كان عندنا توجه الى ان احنا نقيموا هذا الحدث في الصحراء الجزائريه، وذلك كان عندنا ميساج، يعني حابين ان احنا الصحراء الجزائريه نعاودوا نحيوها، لانه الكفاءات نؤمن انه الكفاءات موجوده في كل ربوع الوطن، يعني هذا هو التوجه تاعنا. هذه المره اخترنا انه هذا التحدي راح يكون في الجزائر العاصمة، ولكن دائما بشراكة مع نوادي علمية من مختلف الولايات اللي راح يشاركونا هذا الحدث. دائما احنا جل الأعمال اللي نقوم بها عندها علاقة ب
tout ce qui est en relation avec التنمية المستدامة donc le développement durable. قمنا بطرح أول تحدي اللي كان عنده علاقة ب le changement climatique تغير المناخ، والآن رانا نحتفلوا بثاني تحدي اللي راح يكون عنده علاقة بالأمن الغذائي وتثمين ممكن مشكل اللي هي من المشاكل نستطيع إيجاد حلول. يعني احنا ما نوقفوش عند المشكل، ولكن احنا هدفنا ان احنا نوجدوا له حل. تبذير هو الشيء رانا نعيشوه، ولكن عن طريق لي زاكسيون تاعنا ممكن ان احنا نغيروا من هذا الواقع. أنسة أميرة إرمال، أنت مسؤولة حاضنة أعمال، هل تعتقدين أن مشاركة حاضنات الأعمال وإقبالهم على المشاركة في هذا التحدي من شأنه أن يقدم حلول عملية لما تريدونه، هو تحدي السلامة الغذائية؟ يعني حاضنات الأعمال هما يفون بارتي دو ليكوسيستم. دونك احنا رانا هدفنا أو إيجاد مناخ أين أصحاب المشاريع والمؤسسات الناشئة ممكن أنهم ينشطوا ويوجدوا حلول ومشاريع. يعني الحاضنات الأعمال في بارتي دو ليكوسيستم. الهدف منها هي انكولكي لو مايند سيت دونتربرونيا. دونك نحن ننشطوا التفكير نحو المقاولاتية، وكذلك إيجاد ان انفيرونمون مساعد لهادو أصحاب المشاريع اللي يطوروا من المشاريع تاعهم، وممكن ان احنا نقدموا لهم المساعدة. يعني حاضنات الأعمال عندها برامج، عن طريق هذه البرامج راح تقوم باحتضان أصحاب المشاريع، وراح تقوم بمتابعتهم من انطلاقتهم، يعني من فترة يكون عندهم ان بروتوتيب ان MVP مينيموم فايبل برودكت، حتى انهم يلحقوا يوصلوا هذا المنتج للسوق ويقوموا يدخلوا السوق يعني من بابه الواسع. نعم. أعود إليك الآنسة نور أبو بكر. هذه التحديات التي تقيمونها ربما كل سنة، هل هي ربما جديدة أم أنها ربما تقليد لتحديات أخرى في دول أخرى؟ ممكن ان احنا نعتبرها يعني ما كانش حاجه جديده في التحديات، ولكن توجهنا اللي هو جديد. يعني احنا نهتم بكل حاجه عندها علاقه بالابتكار، كل حاجه عندها علاقه بالتنميه المستدامه. هذه كلها مواضيع، كذلك تغيير المناخ، هذه كلها مواضيع يعني ليست وطنيه ولكن عالميه. يعني انا نشوف تغيير المناخ هو موضوع عالمي، واحنا on s'engage dans cette vision globale. donc هذا هو الهدف من هذه التحديات. وكذلك عن طريق هذه التحديات راح ننشطوا الفكر المقاولاتي، راح ننشطوا كذلك توجه الناس ولا توجه أصحاب المشاريع إلى إنشاء شركات ناشئة، وهذا في إطار دائما تعزيز هذا المناخ الاقتصادي اللي كلنا نطمح لأنه يتطور ويقوم باحتضان المشاريع بطريقة أكثر فاعلية. هل عندكم علاقة الآنسة نور أبو بكر، عندكم علاقة مع مؤسسات أخرى أنتم في برانكو، يعني تشتغل على ما تشتغلون عليه أنتم؟ Oui, on a plein d'entreprises qui nous soutiennent sur ce volet-là. Parce que en fait, tout ce qui est autour de l'environnement, donc c'est quand même une thématique très importante aujourd'hui, l'environnement. Et aujourd'hui, il faut qu'on trouve des solutions qui ont des impacts positifs sur l'environnement. C'est très important. D'ailleurs, on l'a vu pour faire sortir un peu l'histoire du Covid-19. Donc je pense que ça nous a permis à tous et à toutes de nous montrer les belles choses que la nature nous donne, ce que la nature montre. Donc, concernant les entreprises qui nous soutiennent et même les organisations qui nous soutiennent, oui, il y en a quand même pas mal, et c'est tous pour la même raison, donc c'est pour résoudre une problématique aujourd'hui. الآنسة أميرة، يعني بعد أيام يدخل فصل الصيف، ومع دخول فصل الصيف تكثر الحرائق الغابات. أنتم مثلا في برانكو تشتغلون على البيئة، هل فيه عمليات تحسيس لتقليل أو لمحاربة هذه الحرائق حفاظا على البيئة؟
احنا مشروعنا اللي رانا نقوم به هو إقامة تحديات للتفكير في تبديل الغذاء، ولما لا أي حاجة عندها علاقة بتطوير آليات في مجال الطاقة والمياه. أكيد يعني نحن نقوم بتحسيس هذا في بارتي دو نوز اكسيون ان طونك دي سيتويان، يعني أي إنسان ولا أي مواطن له الحق في إقامة هذو الأيام التحسيسية، يعني احنا نقوم بهم. ممكن مشروع خاص بالحرائق حاليا مازال ما جهزنالوش، ولكن لما لا يكون في مستقبلا، يعني يكون كاين مشروع قائم على ذلك، ولكن بطريقه غير مباشره اون في بارتي في ايجاد حلول. يعني رانا نحاولوا نوجدوا حلول، يعني هاد لي زاكسيون لو ان احنا نقصوا من تبذير، نحافظوا على المناخ تاعنا، هذه سي اوتوماتيكمون نلحقوا ان احنا نقصوا من الحرائق، لانه كل حاجه تبدا بتغيير سلوكاتنا. لما انه الانسان يغير من سلوكاته ويحسن منها، بطبيعه الحال راح يحافظ على البيئه اللي كلنا سونجاج ان احنا نحموها يوميا. نعم، اعود اليك الانسه نور ابو بكر. في ختام هذه الفقره نذكر بالتسجيل وطريقه التسجيل. طريقه التسجيل كما قلت au début, donc sur nos réseaux sociaux, surtout sur notre page Facebook qui s'appelle Brenco Engineering et Consulting, c'est BRENCO. Donc c'est la toute première publication, ils vont trouver l'appel à candidature avec le lien d'inscription. Donc nous on a fait l'appel, on a commencé le 1er mai. On devait clôturer le 31 mai, mais on voulait faire quand même une petite prolongation car on avait quand même des échantillons très précis, mais il y en a plus d'échantillons, surtout des étudiants, des personnes issues de formation professionnelle, parce que Kayen, aujourd'hui quand même des personnes issues de formation, ils ont des idées de projet, ils veulent résoudre une problématique autour de ça, donc autour de toute thématique qui peut être innovante ou autre. Donc voilà. Et il y a aussi notre chaîne YouTube qui s'appelle Brenco aussi, Brenco Algérie, donc voilà. في ختام هذا التحدي، هل فيه جوائز ربما للفائزين إن كان هناك فائزين، وفيما تتمثل؟ Alors الجوائز ما نقدرش نقولوهم دركا، mais il faut savoir que حنا ce qu'on offre c'est pour aider les personnes qui ont on va dire les meilleures idées de projet, parce que bon, tout le monde a de bonnes idées de projet, mais de leur offrir le meilleur pour la création de leur entreprise. Donc que ça soit l'accompagnement, que ça soit la création, que ça soit donc dans la totalité des choses. Voilà. Donc il y aura 4 gagnants, il y aura 3 gagnants spéciaux, et le 4e, donc ça sera, on appelle le favori du jury, parce qu'il y aura un jury, ils vont pitcher devant un jury. Des experts, voilà. Et le 4e, donc ça sera le favori du jury, on l'appelle comme ça, où il aura aussi جائزة. Voilà. كلمة أخيرة إليك الأنسة أميرة. ككلمة أخيرة ندعو الجميع للمشاركة في تحدي السلامة الغذائية احمي الغذاء. كما تفضلت نور، كانت الانطلاقة تاع التسجيلات من أول ماي وستستمر حتى 7 جوان، يعني ندعوهم ليعمروا الفورمولير اللي راهو ديسپونيبل على وسائل التواصل الاجتماعي الخاصة بنا، وكذلك بالنوادي العلمية اللي راهي شريكة معنا في التحدي، بالإضافة إلى الوزارات الشريكة. ممكن أنكم توجدوا كذلك الرابط على الوزارات الشريكة. نوتر أكسيون ولا بارابور لا سوسيتي، هذا شيء يعنينا جميعا، يعني ان احنا اون سونجاج في التنميه المستدامه ولا باغ اكزومبل في السلامه الغذائيه، هذا شيء يعنينا جميعا. لذلك نقدم يعني نداء للجميع انهم يدعمونا في هذا المشوار، لانه nous sommes tous concernés par le changement climatique et aussi la sécurité alimentaire. نحيي سبيسيالمون لي كلوب سيانتيفيك اللي راهم بارتنير معنا، وفي الختام نشكركم على الاستضافة. نعم،
أشكركما الآنستين نور بوبكر رئيسة مشروع في شركة برانكو، وكذلك الآنسة إرمال أميرة مسؤولة حاضنة أعمال، للحديث عن تحدي السلامة الغذائية، تحدي تبذير الغذاء، احمي الغذاء. مشاهدينا لازلنا متواصلون معكم، ونمر مباشرة إلى فقرة أسعار المحروقات وأسعار الصرف. كما تشاهدون كالعادة أسفل الشاشة، اليورو في البنك المركزي قيمته 162.70 دينارا، في سوق السوداء الشراء ب 222.7 والبيع ب 219.63 دينارا جزائريا. الدينار التونسي 49.03، الشراء في البنك المركزي الشراء ب 66.92 دينارا والبيع ب 66.19 في سوق السوداء. الدولار الأمريكي 133.35 دينارا في البنك المركزي السوق السوداء، البيع ب 180 دينارا والشراء ب 180. الليرة التركية ب 15.52 دينارا قيمتها في البنك المركزي. قيمة الشراء في السوق السوداء 21.19 والبيع 20.95 دينارا. الجنيه الاسترليني 188.85 دينارا في البنك المركزي في السوق السوداء، الشراء ب 257.75 والبيع ب 245.92. الريال السعودي 35.55 دينارا جزائريا في البنك المركزي في السوق السوداء، الشراء ب 48.53 دينار والبيع ب 48 دينارا. وأخيرا اليوان الصيني 20.88 دينار في البنك المركزي في السوق السوداء، الشراء ب 28.50 والبيع ب 28.19. على يساري تشاهدون أسعار المحروقات والمعادن. خام تكساس ب 69.41 دولار للبرميل، والبرنت 71.73، والذهب 1899.70، والفضة 27.99. آخر فقراتنا علوم وتكنولوجيا بعد فاصل قصير.